الوداد اللي هيكسب. الوداد اللي هيكسب؟ هيبقى هنا تعادل في القاهره والوداد هيكسب هناك 2. بس في الماتش الثاني اثبت ان هو فريق جامد. هيعمل ماتش حلو على الاهلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الفاضيين في كل مكان، أهلا بيكم في حلقة جديدة. وحلقة النهاردة هي حلقة مختلفة عشان دي هتبقى حلقة رأي الجمهور، أو بمعنى أصح يعني توقعات جمهور النادي الأهلي أو جمهور مصر بشكل عام عن مباراة النادي الأهلي ونادي الوداد المغربي. ولسه بقى بندور على حد يكون ليه في الكورة عشان خاطر يعني الدنيا مش زحمة قوي في مطروح دلوقتي، احنا في شهر 5، فهندور كده وأول ما نلاقي حد هنبدأ التصوير إن شاء الله. يلا بينا. زالت رحلة البحث شغالة ولسه لحد دلوقتي في الشط كله مش لاقيين واحد بس ليه في الكوره حتى، يعني فاهم اللي هو ايه، مش اهلاوي مثلا او مش زملكاوي او مش مغربي بالصدفه في مطروح، لا هو مفيش حد اصلا ليه في الكوره. كل ما اسال حد لا يعني يقول لي انت جاي تصور بقى عن شاطئ عجيب، لا يا جدعان اصور على ماتش الاهلي والوداد. لا والله احنا اهلي ايه لا مالناش في الكوره. طب يا جماعه اخيرا وسط الزحمه الرهيبه دي لقينا اخيرا شخص لابس تيشيرت النادي الاهلي، وده الامل فيه. هساله فخليكم معايا بقى نروح نشوفه ونرجع تاني. يلا بينا. بسم الله. السلام عليكم. انا لقيتك بس لابس تيشيرت النادي الاهلي وانا بصور فيديو على توقعات الجماهير بتاعت النادي الاهلي للمباراه اللي جايه. ما بصوركش، انا بصور نفسي الاول. لا الوداد لنهائي افريقيا، فبراحتك لو حابب تصور. انا ماشي براحتك عادي. توقعك لمباراه النادي الاهلي مع الوداد المغربي لنهائي دوري ابطال افريقيا؟ هو باذن الله يعني ان شاء الله كولر هيبقى دارس الوداد كويس وراجع اخطائه اللي كانت في البدايه، وان شاء الله يعني هيكون ماتش مشرف باذن الله. الاولاني الاثنين ان شاء الله. طيب توقعك للنتيجه كلها؟ ان شاء الله النادي الاهلي هياخد البطوله بقى ان شاء الله. توقعك بقى للنتيجه؟ والله بص يعني انا ما بحبش احط ارقام، بس يعني انا هقول هتمنى، مش هقول لك اتوقع يعني. ان شاء الله. هو الوداد مش فريق سهل، فيعني 1-0 2-0 في مصر، لان الفريق الوداد برضو مش الفرقه السهله اللي انت ممكن مثلا تكسبها سكور. يعني قصدك النادي الاهلي كده هيحسم البطوله في مباراه العوده مش في الذهاب؟ لا لو 1-0 او 2-0 في مصر وتروح تلعبهم هناك لعب الوداد وسط 80,000 وتلعبهم لعب الوداد، اللعب الذي يليق بالوداد. يبقى ان شاء الله البطوله بتاعتنا باذن الله. تمام، اتشرفت بيك جدا. الله يكرمك. شكرا. توقعك لمباراه الاهلي والوداد في النهائي افريقيا؟ الاهلي ان شاء الله. احنا مصريين بقى وحضرتك زملكاوي لازم تشجعنا. الاهلي النهارده ان شاء الله 100 باذن الله، وان شاء الله هينتصر باذن الله. ان شاء الله ان شاء الله. انا مصريين كلنا الحمد لله. انا لعيب كوره ومن ابطال حرب اكتوبر كمان يعني، فاحنا يعني اهلاويه 100 محدش يقدر علينا يعني. ربنا يخليك حبيبي. شكرا. ومعانا واحد تاني من الجمهور اهو. ناخد توقعك المباراه اللي جايه بتاعت الوداد المغربي. الوداد المغربي ان شاء الله هنكسب 2-0 الذهاب، والعوده 0-0. يعني انت متوقع النادي الاهلي ياخد البطوله ان شاء الله؟ ان شاء الله. ماشي شكرا حبيبي. متوقع ان هو هيكسب البطوله. يكسب البطوله؟ طب هتبقى النتيجه كام مثلا؟ 3-2. ماشي تسلم. وانت تتوقع ايه؟ اتوقع ان الاهلي ياخد البطوله. ياخد البطوله برضو؟ كام الماتش؟ 2-0. ماشي تسلم. ومعانا واحد من جمهور الزمالك اهو. قول لنا رايك بقى، توقعك لمباراه الاهلي والوداد المغربي؟ ان شاء الله الاهلي يكسب باذن الله. روح رياضيه يعني. عشان الكاميرا. ان شاء الله الزمالك يرجع احسن باذن الله. ايوه يعني النادي الاهلي ان شاء الله ياخد البطوله السنه دي. ماشي تسلم على الروح الرياضيه الجميله دي. صور يلا اهو. قول لنا رايك بقى وتوقعك للمباراه. باذن الله ان شاء الله ربنا يبقى الماتش ده ان شاء الله في الذهاب بقى. ان شاء الله ربنا يكرمنا عشان ما نحتاجش ان احنا هو الماتش بصراحه لو ما خلصش 3 يعني احنا اتمنى من الله ان احنا ان شاء الله لو جبنا جون هنلاقي ما يخشش فينا جون. صح بس صح. اهم حاجه ما يخشش فينا جون. صح. باذن الله ان شاء الله في العوده باذن الله ان شاء الله يبقى الاهلي يكسب ونغيظ كل الزملكاويه. انا بقول اهو انا نفسي نغيظ كل الزملكاويه. قرب له المايك. احنا بنقول مش عارف مربي عياله. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله.
فرقه مصريه فرقه مصريه وان شاء الله تكسب. اهلاويه والله وزي والله طب انت ليه طلعت زملكاوي؟ عشان ما بنحبش الزمالك. كل الفن والهندسه. ماشي يا عم. الله اكبر ان شاء الله. الزمالك يرجع ان شاء الله تاني باستقرار ويحسن من الاول باذن الله. ان شاء الله ان شاء الله شايفين منافسه برضه في الدوري افريقيا عمره الله عياله كلهم زملكاويه. كلهم حرام عليكم. هو واحد بس زملكاوي. انت طلعت زملكاوي؟ حبيبي حبيبي شكرا ربنا يخليك شكرا. يلا بينا. ايه رايك لمباراه الاهلي والوداد؟ توقعك ايه ليها؟ مين اللي هيكسب البطوله السنه دي؟ الوداد اللي هيكسب. الوداد اللي هيكسب. كام يعني توقعك لمباراتين مثلا؟ هيبقى هنا تعادل في القاهره والوداد هيكسب هناك 2. يعني الاهلي هنا هيتعادل مثلا 0-0 وهيخسر هناك 2-0. انت شايف ان الوداد اقوى من الاهلي ولا بتقول كده على اساس ايه؟ منظم اكتر من الاهلي. الاهلي والوداد منظم اكتر. انت عارف مسيره الوداد كانت ازاي في دوري ابطال افريقيا؟ عارف تقريبا يعني ممكن يكون لعب ماتش صن داونز بس هو اللي قوي. 2-2 في بريتوريا. لو ما كانش منظم وما كانش فريق كويس ما كانش عارف اكيد طبعا 100% ان هو زائد الجمهور بتاع المغرب 100% برضه صعب جدا. 3 العصر نفس اجواء ماتش الاهلي. ان هو عرف يعدي الماتش ده بالخبره. بس خلي بالك الاهلي برضه من ساعه ما دخل الادوار الاقصائيه يعني شايط خالص. رجاء وترجي. بس خلي بالك الوداد منظم جدا، فريق منظم عارف بيعرف يقسم الماتش وبياخد الماتش. الوداد في مباراه الذهاب مع صن داونز على ارضه اتعادل 0-0 وصن داونز كان مطرود منهم واحد في الدقيقه 43 الشوط الاول. هو اتطرد منهم 2 يعني. ايوه انا لا الثاني كان في اخر الماتش. فلو فريق منظم ممكن كان عمل حاجه احسن من كده على ارضه. هو اول ماتش ده ما كانش الوداد ما لعبش افضل حاجه يعني، بس في الماتش الثاني اثبت ان هو فريق جامد. هيعمل ماتش حلو على الاهلي. تمام حبيبي تسلم. عايز تقول حاجه؟ توقعك ايه؟ يعني انا والله بقول ان شاء الله باذن الله ان الاهلي هيكسب في الادوار الاقصائيه. لو جيت قارنته الفتره الاخيره دي بالوداد، لا هقول الوداد، لكن الاهلي بنشوفه في الاواخر في الادوار الاقصائيه. ايوه صح. ده حقيقي يعني. وشفنا البطوله اللي فاتت واللي قبلها. فالاهلي ان شاء الله باذن الله ان شاء الله وصل كده نهائيات يعني 3-4 نهائيات اهو. فيعني لا يستحق باذن الله ان شاء الله يستحق ويستحق باذن الله ان شاء الله. شكرا ليكم حبيبي. وبكده نبقى رجعنا للقاهرة مرة تانية وللاستوديو الخاص بتاعنا، وكده تبقى انتهت أكيد حلقة النهاردة، الحلقة الخاصة بتوقعات الجمهور المصري لمباراة النادي الأهلي مع الوداد المغربي في نهائي دوري أبطال أفريقيا. انزل تحت في الكومنتس صلي على النبي، ولازم تقول لنا رأيك في حلقة النهاردة، وهل أنت عايز حلقة من الأنواع دي؟ هل نكمل على كده ووقت المباريات اللي هي القوية أو المباريات الإقصائية نبقى ننزل الشارع ونعمل توقعات للجمهور في كل مكان؟ وكمان لازم تتوقع أنت كمان نتيجة المباراة ومين هو بطل دوري أبطال أفريقيا لهذا العام. وأخيرا لو أنت مشتركتش في القناة لازم تشترك وتفعل جرس التنبيهات عشان أي حاجة ننزلها يجيلك بيها إشعار. دمتم في أمان الله وأشوفكم إن شاء الله على خير في حلقة جديدة، والسلام عليكم.